اروح اروح ليا من هات لي رقم الهاتف، هات حبيبي. رقم ربي 08 ياه 07 06 06 97 97 53 53 78 78 78. 78. قال لكم سبيقه والو، قطرة سبيقه ما فيهاش. المحرك rodage، راح افتح لي، افتح لي الباب، ما يفتح. قال لكم فيها محرك rodage، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. اهلا بك. ايه انا عارف عارف، هاو جايك هاو جايك. افتح لي ال capot، والله يفتح لي. ما فيهاش حاجة. قال لك الرشاوه ما فيهاش، ال moteur rodage، ال suspension، رويدات ناقصين شوية. هاي قال لك عيطوا، قال لكم الموتور والباطا وال suspension صلاة النبي. قال لكم السبيقه قطرة، الفروه ما كانش والو، كرسه نظيفة ما شاء الله، تاع زوالي ثاني. هاي خيرات، اللهم صل على الحبيب. سكر الباب، الله يفتح عليك، الله يفتح عليك، نقول فيها الخير ان شاء الله. عيطوا عليها، قال لكم راني في عين، تبيع وتبدل ولا تبيع برك؟ بيع بيع. قال لكم فيها سوارد. بيع هذا الحياد. ايوا قال لكم اللي حاب يعيد ويفرح الاخر تاعو، هذه هي. رويدات قال لك شوية ناقصين، عيطوا عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.